السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم من جديد في قناتكم، قناة فيفي موضة. شحال هادي ما تلاقينا مباشرة. الحمد لله اليوم حنا بدينا. كيف ما كتسمعوا صوتي دمار دمار. ف يعني التغيير الجو والبرد و كحة عندي فظيعة، ما نقولش لكم. مشيت عند الطبيب، خرج لي أدوية، خرج لي فونتولين، خرج لي داكشي كله درتو ما جاب حتى شي نتيجة. فلهذا قررت ندير هاد الوصفة. كنت عارفاها وللأسف نسيتها، هاد الفترة هاد ملي مرضت نسيتها. عندي حامضة بهذا الحجم هذا. كتعطيني هاد كاس لاروب تقريبا صغير. عندي بصلة متوسطة، نورمالمون خصها تكون بصلة حمرا ولكن هي اللي عندي. وعندي ضريس ديال الثومة، نديرو غير درت واحد لان البارح درت جوج دراس ديال الثومة، جات حارة، جات مرة، طعمها جا مر. وعندي معلقة كبيرة ديال العسل الحر او العسل الطبيعي اللي كيتباع في المحلات. الا ما كانش العسل الحر، العسل اللي كيتباع في المحلات. لازم ديروا العسل لانه الثومه والبصله الطعم ديالهم كيجي مخلط مع الحموضه ديال الحامض، فكيولي واحد الطعم شويه قاصح. غنجيب هذا الاناء اللي غادي نخلط فيه، غادي نقطع البصله طريفات صغار باش تطحن ليا دغيا. نزيد عليها داك الدريس ديال الثومه، وغادي نزيد واحد 4 كاس ديال الماء. ماشي انا كنت في الاول عمرت نص كاس غيجيني كتير. 4 كاس ديال الماء غير باش تطحن ليا ديك الثومه فيه. ديك البصله والثومه هي هذيك، نطحنهم سواء بالخلاط العادي اللي عندنا، اللي كنطحنوا فيه الفواكه، او هاد البغاميكسور. صافي، هنا عندي البصله والثومه راهم طحنوا، غادي نصفيهم. طبعا هاد البصله اللي كتبقى ليا هنا ممكن، على فكره ممكن يعني نحطوا عليها العسل والحامض وناكلوها كيف ما هكاك بالمعلقه. ولكن انا قبل الوليدات الصغار حتى هما خاصنا نديروها شويه ليكيد باش تجيهم بحال السيرو. مي هذيك البصله ما غاديش نرميها، انا نستعملها نطبخ بها شي حاجه، نقدر نطيب بها يعني اي حاجه غنطيبها، لان كاين غير بصله والثومه ماشي مشكله. نصفيهم هنا، كيبقى ليا داك الليكيد كيخرج ليا واحد تقريبا قد الكميه ديال الحامض. غادي نعبر لكم في كاس ديال الزاج قد هذاك اللي فيه الحامض، قد الكميه ديال الحامض تقريبا، يعني يجي شويه فوق الحامض شي شويه. كنحطهم في هذاك الماك، كنزيد عليهم ديك المعلقه ديال العسل حسب الرغبه ديال كل واحد. انا درت معلقه كبيره، ممكن ديروا 2 معالق 3 حسب، سورتو الا كان الوليدات الصغار خاصكم ديروا لهم يجي حلو بزاف باش يعجبهم. هذيك القريعه اللي شايفين تما هذيك غادي ندير فيها، كان فيها السيرو طبعا، شربت منه 2 قراعي ما دار ليا حتى شي حاجه. كاني كنكب الماء في الرمله، لا هو لا الدواء اللي خديت ديال الطبيب ما دار ليا حتى شي حاجه. فكناخذ الدواء ديال الطبيب ما حبستوش، ولكن كنعاون بهذا الشيء. هاد المشروب والله العظيم هو اللي هاد يومين، من نهار الخميس مشيت عند الطبيب، وشي 3 ايام 4 ايام قبل منها مريضه. وهذا المشروب هو اللي شويه خلى لي الكحه بحال عمرات. كانت ديك الكحه خاويه، يعني اكيد كلكم راكم مجربينها، ديك خاويه كتعذب بزاف. فهاد القرعه السيرو انا خويتها من السيرو، غادي ندير فيها هذا المشروب. هاد القرعه هادي خصها تكفيني 24 ساعه، يعني نهار. دابا انا درتها بالليل، غنشرب منها دابا واحد 2 مرات، وغدا ان شاء الله غادي نعاود نبقى نشرب منها النهار كله. يعني ماشي مثلا ماشي بحال السيرو صباح 12 الليل، لا،
ممكن كل ساعتين معلقه. والوليدات الصغار تا نعطيهم معلقه صغيره، حنا ممكن نشربوا حنا الكبار معلقه كبيره. يعني كتصلح لكل شيء، للناس كلهم، ما كاين بدون استثناء، الوليدات الصغار لكلشي. من النساء الحوامل يسولوا على راسهم، ما عرفت انا كنظن ما فيها ما تاديش، لان حامض وبصله وثوم شي حاجه. فغنخلي هاد القريعه وندوز باش ندير معكم الوصفه الثانيه، حتى هي ممتازه. الوصفه الثانيه هي عندنا كاس ديال الحليب وزرعه الكتان. زرعه الكتان فوائدها ما نقولش لكم، رائعه رائعه رائعه. يعني الواحد يبقى ياخذ غير هكا. انا كنلقى ملي كتنقيها كنبقى ندير غير نحط صبعي هكا في ديك البلاصه اللي نقات، داكشي اللي نقات دي مسكينه هي اللي كتنقيه، ونبقى ناكلها غير هكاك مخيره. هنا خصني نطحن الكميه اللي غنستخدم خلال يومين، ماشي نطحنها ونخليها. يعني هذه الميزه في العلاجات المنزليه، بالذات هاد التوابل وهادشي اللي كنديرو خصو يتطحن كما كيقولوا اول باول. يعني نطحن كميه، مثلا هنا عندي حوالي 4 ديال المعالق. طحنتهم انا، عندي كنت طاحناهم البارح، طحنا 4 ديال المعالق نيت. ندير داك كاس الحليب على النار، وغادي نزيد عليه داك زرعه الكتان اللي كنت طاحناها، ماشي مطحونه مدهوقه، مطحونه هي يمكن غتبان لكم فرشه شويه. افكتيفمون كانوا بقاو عندي غير 2 معالق، لان 2 معالق درتهم البارح، ونخليه يغلي. نبقى حتى يفيض الحليب، حتى نفيضو يغلي مزيان. من بعد ما كيطلع الحليب شويه كنخليه كيزيد واحد 2 دقائق كيزيد يغلي مازال. دابا انا هاد الوصفه حيت درتها بكري، نورمالمون خصني نديرها حتى نبغي الناس، درتها بكري باش نصور لكم. غادي نغطيها على ما نجي الناس، يعني شويه واحد الساعه هكاك وغادي نمشي الناس. غنخليها مغطيه، وملي غادي نرجع باش نشربها غنعاود نسخنها، يعني نخليه تسخن مزيان. هنا ممكن ديروا لها العسل، ممكن تخليوها هكاك. انا شخصيا كنشربها هكاك، يعني لان طعمها زوين ما خايبش. وممكن ديروا لها العسل. صافي هي غلات، كنطفي عليها النار كنغطيها ونخليها حتى الوقت اللي كما قلت لكم غادي نبغي الناس، عاد باش غادي نمشي، عاد باش غادي نسخنها عاود نعاد نشربها. صدقوني الا تبعتوا هاد الوصفه مع هاد السيرو اللي درنا ديال الحامض والعسل والبصله والثومه، انكم خلال فتره قصيره ان شاء الله غتحسوا بفرق كبير بزاف. الصدر كيتنقى، كتحسوا بالكحه كتعمر، ما كتبقاش ديك الكحبه الخاويه اللي كتجرح القراجل. و وصفه اخرى نقولها لكم غير هكذا، في عواط زرعه الكتان مع الحليب ممكن ديروا زعفران شعره مع الحليب، اللي هو زعفران الحر، يعني واحد 5 ولا 6 ديال الشعيرات مع داك الكويز ديال الحليب، وتغليوه تخليوه مزيان تيفيض الحليب وتشربوه. وبفضل الله سبحانه وتعالى، بفضل كلمة الحمد لله، غادي تشوفوا النتيجة، وغادي تلقاو راسكم بريتو، غتلقاو راسكم وليتو مزيان. وغدعيو معايا، وغديروا لي تعليق ولايك واشتراك، ونشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله، ووصفات اخرى جايه باذن الله تعالى. تبقاو على خير.